شان الله سامحني يا عمي ابو الورد، يعني خلصنا بقى، والله العظيم فضلك علي ما راح انسى لموت، سامحني يا عمي ابو الورد. سامح المفروض. مو من قلبك عمي ابو الورد، سامحني من قلبك. من هون عمي ابو الورد، من هون. سامحني. الحمد لله على سلامتك سمرة، رغم انه كثير زعلانة منك ها، بس يلا. روح يلا عم بعتذر من عمك ابو الورد، سامحني عمي ابو الورد. لك يا سامر يا حبيبي، ما بدك تبطل فصولك الناقصة؟ مشان الله لا تذكريني يا خالتي، قلت لك خلص ما عاد عيدها. شوف يا شوف يا شمشم يا غزال، اسمع اسمع، هاي الغرفة لأبو الولد ماشي؟ هاي الغرفة لأبو الولد، ممنوع تتدخل أنت بأبو الولد بنوب بنوب. وأبو الولد بس أبو الولد بس أبو الولد بيستعمل اللي بده إياه، يعني هاي الغرفة حلال زلزل، حلال زلال لأبو الولد، فهمت؟ عشان ما خليك تمشي وتحكي مع حالك بالألوان مثل قفص طفط، مثل قفص طفط، مثل قوس قزح. عمي أبو فؤاد خلص أنا بوعدك من يوم ورايح رح صير واحد تاني. عفوان أنا بدي ضب غراضي وامشي. لا عمي أبو الورد ما بتتحرك من هون. حس إنه أنا ما عاد يلزوم نهائي. علي ما علي يا عمي أبو الورد ما بتطلع من هون، قسما بالله بشلف حالي بنهر بردها. ها على أساس نهر بردها بحر. طيب بيشنق حاله؟ إيه بشنق حالي. لا لا ما في داعي ما في داعي. خصم لي إياها أبو الورد، خلصنا بقى، الغرفة غرفتك وانت حر فيها تستقبل مين ما بدك. يا أما أنا بترك هذا البيت وبطلع ونخلي حدا يعرف لي طريق. لا لا كله إلا زعلك سامي، يعني كلهم كوم وانت كوم، بس إلي طلب صغير. تفضل. سامحي لسامي. ماني مسامحته، قلبي من جوا زعلان منه. سامر تقبرني، تعال بوس إيد أمك. يلا سامي مثل ما عم قلك خالتك سميحة قبل شي. يلا يا عمي انا والله ماني متوقع انك زعلاني مني كل هالشي. خلص امي ما تقلبنا حلو، بدي سامحك خلص. لا يا مو لا شو هالحكي، ماني مسامحتك ماني مسامحتك يا مو. ان شاء الله سامحيني يا مو، يا مو بوعدك والله بوعدك ان شاء الله سامحيني. ارضى علي الله يوفقك.